السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. معاكم ابتسام. وقبل ما نبدأ الكلام نصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. انا النهارده جايه لكم كده بحاجتين بيخلونا ندفع فلوس كتير في فاتورة الكهرباء. انا مش هطول عليكم طبعا، علشان خاطر يعني ما تزهقوش وتملوا مني. إيه قبل ما نبدأ كلامنا نصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم، ونعرف ايه هما الحاجتين يا ست الكل اللي بيخليكي تدفعي في الفاتورة كتير. ولو حرفيا سمعتي اللي انا قلتلك عليه والله بجد الفاتورة عندك هتقل النص، ان ده حصل معايا بجد. واللي قال لي على الكلام ده هو محصل الكهرباء نفسه، ولدرجة انا ما كنتش بصدقه. اولا كده لما كانت بتجيلي فاتورة عالية قال لي انتي عندك كتل. قلت له طبيعي عندي كتل، ما هي الناس كلها عندها كتل. قال لي لا، بس الكتل بيخليكي تستهلكي كهرباء اكتر. قال لي انت بتعملي كام كوبايه شاي في اليوم؟ قلت له تمام ماشي، اكيد بستهلك. قال لي طيب بس، قال لي الكتل اللي انت مستهتره بيه ده انت شايفاه حتى قد كده ومش مش بيعمل معاكي حاجه يعني، وكانه مش بيسحب كهرباء. لا، ده بيسحب كهرباء كتيره جدا. فانا اكتشفت ان هو 2000 واط فعلا. يعني الكاتل لما قريت اللي على العلبه لما كنت جايباه جديد، اما قريت على العلبه هو كام واط لقيته 2000 واط. فطبيعي 2000 واط انت بتستخدمي كام كوبايه شاي في اليوم، كام انت بتعملي قد ايه ميه سخنه، انت بتستهلكي في قد ايه طول اليوم، تستخدميه ازاي؟ اكيد بتستخدميه كتير. فكل دوت عدد مرات طول اليوم استخدام، فطبيعي ان انت بتستهلكي كتير، فطبعا بيسحب معاكي كهرباء كتير. المهم قال لي جربيه وشيلي شهر، شيليه كده شهر وجربي. وبالفعل انا شيلته شهر، وحقيقي انا لقيته نزل معايا الفاتورة، نزلت معايا حبة كويسين. تاني حاجة لقيت السخان قال لي برضو السخان بيسحب. قلت له السخان بتاع قال لي السخان طول ما انت سايباه والفيشه في الكهرباء فطبيعي بيسحب معاكي. قلت له طب ما انا مش بستغنى عنه. للاسف انا كنت بفضل سايباه صيف وشتاء، بفضل حاطه الفيشه دايركت على طول، ما كنتش بفصله. طيب لو كنت فصلته في الصيف فما كنتش بفصله في الشتاء نهائي كده، كنت سايباه شغال ليل ونهار ليل ونهار. قال لي جربي افصلي الفيشه بتاعه الكهرباء لما الميه تسخن، جربي كده شيلي الفيشه وسيبيه. يعني مثلا ايه، هو انت شغلتي الفيشه بالليل، حطيتي الفيشه بالليل او شغلتيه بالليل، طول الليل اكيد هيشتغل معاكي، هيفضل الميه بتسخن لحد الصبح. جربي بقى شيلي الفيشه وسيبيه، استخدميه عادي خالص. طبعا الميه فيه سخنه، استخدميه عادي خالص لحد ما تشوفي التايمر وهو بدأ ان هو ينزل معاكي، فكده الميه قربت ان هي تسقع. يعني ممكن الكلام ده ياخد معاكي يوم او 2. جربي الموضوع ده معاكي كده باستمرار وشوفي. وبالفعل انا لما بقيت افصل الفيشه بتاعه السخان شويه، يوم ولا 2، مره على مره، لقيت فعلا الفاتوره نزلت. طيب اجي لقيت معايا الكتل، لقيت معايا السخان بتاع الميه كهرباء. تالت حاجه لقيت فلتر الميه. طبعا اغلبيتنا عندهم فلتر ميه في المطبخ. فلتر الميه انت طبعا بتسيبي الفيشه محطوطه دايما عشان خاطر يملى معاكي دايركت. انت الميه اللي انت بتسحبيها هو بيملاها دايركت مع نفسه. والله بجد انا لما شلت الفيشه بتاعت الفلتر، ولما حسيت ان هو خلاص ملى، فجيت شلتها برضو قلت اجرب. ما هو انا كده في حاجات كتيره انا ما كانتش تخطر لي على بالي ان هي دي اللي ممكن تعلي معايا فاتوره الكهرباء وتخليني ادفع فيها فلوس كتير. فقلت اجرب يمكن ده كمان مخليني ادفع فلوس كتير. وبالفعل لقيته كمان اكتر حاجه كانت مخلياني ادفع فلوس هو ده كمان. اصبح ان كان عندي الفلتر، الكتل، السخان،
بيخليني كل التلاتة دول خلوني ادفع فاتورة كهرباء عالية جدا. وعايزة اقول لكم اول ما فعلا فصلت الفيشة بتاعة الفلتر، شلت الكاتل، فصلت شوية السخان، التلاتة دولت خلوني نزلت النص حرفيا في فاتورة الكهرباء، من 500 ل250، من 400 ل200، وهكذا. بجد بجد الحاجات دي بتخلينا ندفع فلوس كتيرة جدا جدا. انا طبعا ما بقولكيش استغني عن الكاتل، لا، بس بجد انتي مثلا لو شلتيه، حد جالك، يعني انا دلوقتي بقيت اعمل كده بصراحة، لو حد جالي بنزله، لو انا مستخدماه في الضرورة، عايزاه في الضرورة جدا، بنزله. مستعجلة مثلا، في عندي ضيوف، في حاجة مهمة، فبضطر ان انا انزله. السخان ما بقتش اشغله في الصيف نهائي، بقيت استخدمه في الشتاء بس. وفي الشتاء اللي هو انا بستخدمه برضو، يعني زي ما بقولك كده، بحط الفيشة بيسخن، بعد كده بطفيه، وبعد كده بنستخدم المية اللي فيه، وبعد كده نرجع نسخن تاني، وهكذا. الفلتر بقيت اشيل الفيشة اول ما احس ان هو اتملأ، او بالظبط بالظبط، يعني خلاص بداية ان انا هو انا مليته وانتهى يومي، اللي هو انا مش هستخدمه تاني خلاص. مثلا على العشاء اروح شايلاه، اشيل الفيشة لحد الصبح، هبدأ اشتغل بقى انا كتير الصبح، فببدأ اشيله الصبح. فانت تظبطي وقتك كده في الحاجات بتاعتك دي. طب الكاتل اللي انا استغنيت عنه بايه؟ معلش، احنا عندنا طبعا في براد، اكيد كلنا في بيوتنا في براد. عندك بقى البراد الالومنيا، الستانلس، الجرانيت، كل دوت، اي نوع منه، اي نوع من الانواع ديت انت تقدري تستخدميها استخدامك الشخصي ليكي ولاولادك ولزوجك وانتوا قاعدين في البيت. انما مثلا لو جالك ضيوف، تمام معاكي، طلعيه وهينجز معاكي. خلاص. احنا بقدر الامكان عايزين نوفر، لان فعلا فاتورة الكهرباء بتيجي عالية جدا بشكل مش طبيعي. وانا بقولك على حاجات بجد انا استخدمتها وانا جربتها وانا بقولك عليها لانها هتفيدك بجد وحرفيا. والله انت لو جربتي الموضوع ده شهر واحد هتلاقي الفرق. ان انت ما تسيبيش الفيشه محطوطه باستمرار بتاعه السخان، ان انت ما تسيبيش الفيشه محطوطه بتاعه الفلتر باستمرار، ان الكاتل تشيليه وتستخدميه في الاوقات الصعبه ليكي، هتلاقي فرق كبير في في دفع الكهرباء عندك. وطبعا احنا عارفين ان الكهرباء عماله بتزيد يوم بعد يوم، عماله بتزيد، والكهرباء بتزيد بشكل مش طبيعي. طبعا في حاجه مثلا انا ما اقدرش اقول لك استغني عنها، زي موتور الكهرباء، زي موتور الميه مثلا، اكيد كلنا عندنا مواتير ميه، ودي فعلا برضو بتاثر. بس انا مش هقدر اقول لك لا، لان طبعا دوت بس تقدري تفصليه في وقت ما انت عارفه ان ممكن الميه تطلع لك. يعني مثلا لو بالليل، فالميه بتطلع بالليل الادوار العاليه الى حد ما، يعني تقدري تفصليه بالليل مثلا. يعني انت مثلا لو بتطلع لك العشاء، تقدري تفصليه بقى من العشاء وتستخدموها، حتى ولو نازله بشكل شويه كده، يعني ايه، مش جامده قوي، ممكن تستخدموها تمام. ولكن مش هتقدري ان انت طبعا ده تفصليه نهائي. لكن ان انت تقدري تستغني عنه، ان انت تسخني الميه وتفصلي الفيشه بتاعه السخان. الكتل زي ما قلت لك هتشيليه وهتبدليه بالبراد. الفلتر هتشيلي برضو الفيشه اول ما تملي الفلتر بتاعك، وانت حاسه انت خلاص مش هتستخدميه النهارده، خلاص يومي انتهى مثلا لحد هنا. انا مثلا مليت ازازه، عملت حطيتها مثلا في الكولمان، في اي حاجه، ما يعني احنا برضو اكيد مش شغالين بالفلتر طول النهار، فاكيد برضو انت بيجي وقت عليكي لا انا خلاص الفلتر كده دوره معايا انتهى، فتفصلي الفيشه. ولو حتى فصلتيها بالليل بس، صدقيني هتلاقي برضو في توفير ليكي في الكهرباء. لو جربتي الثلاث حاجات دول، وهتلاقي بجد والله هتشوفي بنفسك الفرق في دفع الكهرباء.
هتشوفي بنفسك ازاي انت كنتي بتدفعي مثلا 500 ازاي هتدفعي 250، لو كنتي بتدفعي 400 ازاي هتدفعي 200 وهكذا. لان انا جربت الموضوع ده، انا جربته وجيت اقول لك عليه، لان يعني يهمني ان الناس كلها توفر في ظل الوقت اللي احنا فيه ده، وكل قرش بينفعنا وكل قرش احنا هنستفيد بيه. وان شاء الله يكون الفيديو عجبك، وما تنسينيش باللايك وما تنسيش بالتعليق. بيعجبني لو جاي حتى كومنت واحد بيعجبني قوي وبيفرحني منكم. ويا ريت ما تنسيش بقى باللايك الجميل وبالتعليق. ولو كنت جديده معايا وشفتي الفيديو بتاعي وعجبك واستفدتي منه، ما تنسيش تدوسي على زر الجرس علشان يوصلك مني كل جديد. وان شاء الله اشوفك في فيديو جديد. وانا النهارده ما حبيتش اطول عليكم وحبيت اخليه فيديو خفيف ليكم، وان شاء الله تكون باستفاده ان شاء الله. السلام عليكم.